بس هذه عجيبة هذه، ويمكن البعض ما يتحملها حتى من الشيعة. زين، لا أنا أقول ولا الشيعة تقول، إنما هذه الكتب قاعد تقول، الكتب تقول. أعتقد أنه إذا ظهر الإمام وهدم الكعبة. إيه، قلت إيه؟ أنا أعتقد أنه إذا ظهر الإمام وهدم الكعبة ممكن أن نصف المسلمين يثورون ضد الإمام المهدي، أنه كيف تهدم قبلتنا. عن أبي عبد الله الصادق عليه السلام قال: القائم يهدم المسجد الحرام، مو بس الكعبة، المسجد هذا كله يهدمه. يا نهار اسود. بعد ومسجد الرسول. ها؟ وليهدمن مسجد الكوفة برضو. بل عندنا رواية إذا ظهر الإمام المهدي سلام الله عليه يجعل المساجد جماء. ما المقصود بجماء؟ قلت ما جماء؟ قال لا شرف ولا فضل لها. ايه اللي جابك هنا؟ تعال افتح الكلبشه. خوش. تعال. لا، انت مو المهدي؟ ايه. افتح الكلبشه. انت افتحها. شلون افتحها؟ انت مو تقول عن المهدي. مو راح اقلبها الدنيا. تقلبها؟ ولك راح اقلب الدنيا صحيت. لك تقلبها؟ الله. زين آية نزل عليك هسه، آية نزل عليك؟ ايه. شنو هو شلون؟ قال راح اقلبها، راح ينزل لي آية. لا يعني واحدة. لا. وحي لو شلون؟ ولك صدق يا خرا، شنو هذا؟